الطبيصيل باش نقدمها لكم بصحتكم وراحتكم. نتمنى انكم ديروها لانها اقتصادية وسهلة وسريعة ولذيذه جدا. انا متاكدة الا درتوها غتعجبكم بزاف. هنا ها الكمية اللي بقات ليا حتى هي كذلك خرجتها من الفرن، باقا سخونة. هانتوما تتشوفوا بانها كلها مفقعه تبارك الله ما شاء الله. هنا تنوريكم بان راه طايبه، واخا تتبغي لكم صفراء من الفوق، اللي بغى يحمرها شوية ممكن، ولكن le charme ديالها هو هذا اللون هذا هكايا تيجي رائع وتتجي بنينه ومنعشه بداك المذاق الحامض. ما نقولش لكم على المذاق. هنايا داك شوية السكر glacé حتى هو تنكبو عليها من الفوق. وهكذا تتكون الوصفة ديال اليوم تنقدمها لكم بكل حب وتقدير واحترام لكل متتبعه او متتبع وفي اللي عندي في القناة. تنشكركم مرة اخرى وشكرا بزاف بزاف، والهلا يخطيكم ومرحبا بكم، والدار داركم بالنسبة للقدامى.